السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال الشيمياء على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا سي سا ان اسيدي ان باز. كنا كما في البكالوريا كيكون عندنا واحد المحلول كنعبروا له البي اش ديالو. الا لقينا البي اش ديالو كبر من 7 كنا كنقولوا انه بازيك. بازيك ها. وإلا لقيناه كبر من 7 كنا كنقولوا انه اسيد. ولا لقينا كيساوي 7 كنا كنقولوا هنا نوتخ ني نيتر. سي بيان. الوغ دابا نشوفوا حالة أخرى كيفاش نعرفوا أسيد وبازيك باستعمال قاعدة ديال أرهينيوس. هاد العالم هذا ديال أرهينيوس كتبوا هنا أرهينيوس، عالم أرهينيوس. أرهينيوس شنو قال لنا؟ قال لك هاد العالم أرهينيوس قال لك عندنا أسيد. كيفاش كنعرفوا الأسيد؟ قال لك الأسيد هو اللي كيعطينا البروتونات صافي اش بلس. كيعطينا اش بلس، اش بلس وهي اش 3 او بلس صافي اش بلس. صافي اش بلس راه هي اش 3 بلس. قالك الاسيد هو اللي كيعطينا اش بلس ولا كيعطينا اش بلس هي اش 3 بلس كيعطينا البروتونات. كنقولوا انه اسيد. اي اي لا باز. فوقاش كنقولوا باز؟ قاعده الى عطانا او اش موان، إلا عطانا او اش موان او اش موان او اش موان او اش موان، ولكن كل واحد عنده الشروط ديالو. قالك الشرط الاول انه خاص هذا يكون قابل للذوبان في الماء، هذا شرط اساسي لا بالنسبه لهذا لا بالنسبه لهذا. الشرط الثاني ان هذا الاسيد هذا خاصو يكون فيه اش الهيدروجين، خاصو يكون فيه الهيدروجين. جوج شروط بالنسبه للاسيد، خاصو يكون قابل للذوبان في الماء وخاصو يكون فيه الهيدروجين. بالنسبه للبازيك اش خاصو يكون؟ خاصو يكون قابل للذوبان وخاصو يكون فيه الهيدروكسيد وهو او اش صافي. خاصو يكون فيه او اش وخاصو يكون فيه وخاصو يكون قابل للذوبان. حتى هذا الاسيد خاصو يكون قابل للذوبان وخاصو يكون فيه الهيدروجين. نشوفوا بوتيت اكزومبل باش نفهموا مزيان اكزومبل. الوغ يقدر يكون رياكسيون توتال، يقدر يكون رياكسيون ليميتي على حساب رياكسيون ديالنا بالنسبه للاسيد وباز صافي بالنسبه للارهينيوس. نعطي واحد اكزومبل HCl بلس H2O، لان قلنا خاصو يكون قابل للذوبان في الماء. H2O كيساوي لنا Cl موان بلس H3 او بلس ولا H بلس راه بحال. كما كنشوفوا ان هذا HCl عطانا H3 او بلس، عطانا H بلس هو هذا. الا عطا H3 او بلس اش كيتسمى هذا؟ اسيد. اسيد سي بيان. نشوفوا شي اكزومبل اخر بحال acide sulfurique H2SO4 plus H2O، لأن قلنا كيقبل الذوبان في الماء، كيساوي لنا HSO4 موان بلس H3O بلس. سي سامبل. إلا عطانا H3O بلس يعني أنه أسيد. سي بيان. نشوفو شي اكزومبل آخر يكون في بازيك. بحال أسيتات هو اش سي 3 سي او موان. هذا اوقات تخدموا فيه بزاف التمارين بلس اش دو زو، لانه ماشي توتال، ماشي رياكسيون توتال. هذا رياكسيون توتال ولكن هذا ماشي رياكسيون توتال، هذا رياكسيون ليميتي. يقدر يمشي ويجي يعني او اش موان بلس سي اش 3 سي او اش. هذا كما كنشوفوا انه اعطانا او اش موان ولا كيعطينا او اش موان. سي ان باز، يعني هذا باز. سي بيان. الوغ نشوفوا دابا كتابه شفنا دابا بالنسبه العالم ارهينيوس. قالنا انه اللي عطانا البروتون كنسميوه اسيد واللي عطانا او اش كنسميوه باز. دابا نشوفوا كتابه اخرى نحيو هذا ليكزومبل هذا ونشوفوا حاجه اخرى عاوتاني. نشوفوا عالم اخر برونشيد. نشوفوا هذا برونشيد اش قالنا. كتبوا هنايا
صافي. اش قالنا هذا العالم هذا سي سامبل حتى هادي قريناها في الباك. قال لك ان الاسيد شكون هو الاسيد؟ قال لك الاسيد هو اللي كيعطينا البروتون. دوني دو بروتون اش بلس صافي. والبازيك ولا باز سبو باز هكا. شكون هو الباز؟ القاعده وهي اللي كتاخذ لينا اكسي دو بروتون اش بلس. هي شوف اش كيقول لنا هذا العالم؟ كيقول لك ان الاسيد سي سامبلومون هو اللي كيعطينا اش بلس بحال العالم الاخر صافي. بحال بالنسبه للاسيد. ولكن بالنسبه للباز قال لك هذا كيعطينا اش بلس. قال لك لا، هذا قال لك هذا انه هو اللي كياخذ لينا اش بلس صافي. كياخذ لينا اش بلس كياخذ لينا اش بلس كنسميوه باز، واللي كيعطينا اش بلس كنسميوه اسيد. نديرو بعض ليكزومبل بحال نشوفوا بحال هاد المزدوجه هادي، مزدوجه اسيد باز، كوبل اسيد باز. كتبوها هنايا كوبل اسيد اي باز. الوغ كوبل اسيد باز هادو هما كيتحطوا بزاف في التمارين. الوغ بحال CH3 COOH على CH3 COO-. كما كنعرفوا ان CH3 COOH بلس H2O كيعطينا CH3 COO- بلس H بلس صافي. كيعطينا البروتون اش بلس هي H3O بلس. اش بلس هي H3O بلس هي اش بلس. الوغ كيعطينا اش بلس. قلنا اللي كيعطينا بروتون كنسميوه اسيد، يعني هذا عطانا بروتون اش نسميوه؟ غادي نسميوه اسيد. سي بيان. كنعرفوا ان هذا رياكسيون ماشي توتال، يعني انه يقدر يعطينا هذا زائد هذا ويعطينا الاخر، يعني انه نقدروا نديروا له اش 3 سي او او موان زائد اش بلس يعطينا، لان هذا ماشي لي رياكسيون توتال، يقدر عاوتاني يتجمع له ويعطينا عاوتاني سي اش 3 سي او او اش صافي. قلنا ان هذا كيستهلك اش بلس، يعني انه بازيك، يعني ان هذا كيستهلك لنا اش بلس، يعني انه هذا باز. سي بيان سي بيان. الوغ نديرو اكزومبل اخر. سي بيان نديرو اكزومبل اخر باش نفهمو مزيان. الوغ بحال ان اش 4 بلس على ان ايون. هذا بالنسبه للايون. شوفوا كيفاش نكتبوها. ايون كنعرفوا هذا انه ماشي رياكسيون توتال، يعني بحال هذا الكتاب هذا كيدير يكون جوج اسهم. الوغ نشوفوا هنايا غادي يعطينا اش 3 بلس زائد اش دوزو. هنايا نسيناها اش دوزو كتعطينا ان اش 3 زائد اش بلس. قلنا انه اللي كينتج لنا اش بلس كيتسمى هذا كيتسمى اسيد، يعني هذا سيتان اسيد، هذا اسيد. الوغ الاخر ان اش 3 بلس اش بلس اش كيعطينا اش بلس وهي اش 3 بلس ان اش 4 بلس. وهذا كما كنشوفوا انه كيستهلك لنا اش بلس، يعني انه باز، يعني انه هذا سيتان باز بالنسبه لهذا القانون الثاني اللي درنا. الوغ سي بيان نديرو واحد الريزومي. قلنا ان الى عبرنا بي اش ديال واحد السوليسيون ولقيناه كبر من 7 يعني انه بازيك، الى لقيناه صغر من 7 يعني انه اسيد، الى لقيناه كيساوي 7 يعني انه نيوتر. الى اش كيقول لنا هذا العالم هذا؟ كيقول هذا العالم الاول ان ارهينيوس ان اسيد كيعطينا
الاسيد هو اللي كيعطينا اش بلس، اش بلس ولا اش 3 بلس، راه بحال بحال اش بلس هو اش 3 بلس، والباز هو اللي كيعطينا او اش موان. سي بيان. جا عالم اخر شنو قالنا؟ برونشد، قالنا ان الاسيد هو اللي كيعطينا البروتون بحال هذاك، بحال ارهينيوس، وقال لك ان الباز هو اللي اشنو كيدير، هو اللي ياخذ لينا اش بلس، كيستهلك لنا اش بلس كما شفنا في هذا ليكزومبل. اش بلس هذا يعني انه سيتان باز، حتى هذا كياخذ لينا اش بلس يعني انه باز. هادشي اللي عندنا بالنسبه للاسيد اي بازيك. الوغ نمحيو هذا باش نديرو واحد، نمحيو باش نفهمو مزيان. الوغ بالنسبه لواحد التجربه، الوغ تصور اننا حنا عندنا الاسيد، اشنو غادي يوقع؟ هادي كنا كنقولوها في ايامات البكالوريا، عندنا اسيد، واش ضفنا له الباز ديالو. الو اش غادي يوقع؟ البي اش غادي ترتفع، صافي. عقلوا على هادي راه كتحط بزاف. الوغ الا كان اسيد وزدنا له الباز، غادي نشوفوا هادشي في التمارين، بي اش كتطلع. اي الا زدنا، الا كان عندنا الباز وزدنا الاسيد، اشنو كيوقع؟ بي اش مالها كتنزل، كتنخفض البي اش ديال المحلول، كتنخفض. الوغ وبالنسبه لحاجه اخرى وهي اسباس اموفوليت. شكون هو اسباس اموفوليت؟ وهو المحلول اللي يقدر يكون اسيد، يكون في نفس الوقت اسيد، ويقدر يكون بازيك. باز اسيد وباز هو الماء. الوغ نكتبوها هنايا باش نفهمو مزيان. الوغ نكتبو، نمحيو هذا، شي درنا هنايا، نكتبو هنايا اسيد الماء، et une acide espace 20 espace اموفوليت. espace اموفوليت هو اللي يقدر يكون اسيد وباز. اكزومبل نديروها هنايا بحال المزدوجه اش 3 او بلس اش دوزو. الو كما كنعرفوا ان هذه فهاد ان اش دوزو باز، سي بيان. وبالنسبه لهاد الحاله هادي، او اش موان مع اش دوزو، كنعرفوا ان اش دوزو في هاد الحاله هادي تيبان اسيد. الوغ حيت كيكون اش دوزو اسيد، يقدر يكون اسيد يقدر بازيك، يعني كيتسمى اموفوليت.